واخيرا كملت المعاملة. هسه ادور لي على مطعم، جوعان حيل. اجتي ذاك الزلمه، خل اساله بلكي يندل. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك خالي؟ حياك الله شلون خالي. الصحة؟ كل الهلا. خالي، بس هنا أنا جاي ادور لي على مطعم. منين انت؟ انا من الديوانيه وعندي معاملة كملتها بالرمادي. يا حياك الله وكثير الهلا بيك وباهل الديوانيه. بدي اروح لك خالي. هذا بيتنا قريب، نطب تتغدى وتكمل شغلك وتروح لاهلك. لا والله خالي، ما اريد اتعبك، بس انا جاي على مطعم. انت كعك ولا خالي، حتى اذا جايب المطعم اليوم ما تروح اذا ما تتغدى يمي. والله وكفو. كعكك ولا خالي، انزل انزل تعال. يا خالي. انزل خالي، هذا مطعم مندي بوابة اليمن، فتح جديد بالرمادي، اليوم ما تروح اذا ما تتغدى يمي، تعال انزل. قول يا الله خالي. انزل خالي انزل. لا خالي، لا ما يصير. كعكك ولا خالي، شو يقول عين ما تشرمونه؟ هي لفه فلافل ونروح. يا لبس فلافل الله يهلك كوخك. لا شنو؟ اذا مو مندي وعليها ذاك الهبر الزين مو قبول. امشي ولك، امشي امشي. يا هلا بخالي وكثير الهلا، ماكو شيء من واجبك. والله خالي، لو فاضي بلفه فلافل احسن. انت كل عقلك ولا خالي، فلافل شنو؟ اذا مو مفلطح ومندي بوابه اليمن، ها خالي مو قبول. هذا الهبر، شوف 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 الهبر، شوف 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 هذا اللحم زبد خالي زبد، مثل حلقك. تعال خالي تعال تعال، تفضل تفضل. يا ابش حياكم، شلون هبر يخبل اخبار. ماكو شيء من واجبك. لا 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 لا. احسن فقره خالي، جايبي لي خاشوقه. يا خاشوق الله يهجم كوخك. لا شنو؟ ولك راسين يم العراوي، هاي تنك البلي مو بالخاشوقه. تعال خالي تعال تعال تعال، هذا الهبر الهبر، شوف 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 اللحم زبد خالي زبد. تعال راح يضمه كله. ايش راح يضمه؟ ايه. ولا تحير خالي، اللبن تازه، اشرب ينهضم، جر جر يا كيفي. اي والله. بس خبز اذا موجود. خبز؟ ايه. جبت لك شلون خبز، ثلاثة يتقابلون عليها. خالي شو راح ياكلها هاي؟ هذا خبز يمني موجود حصريا مندي بوابة اليمن. يا بش حياكم خالي، تفضل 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 تفضل. ابو الختم خالي، هسه ايش راح نسوي؟ شو تسوي خالي؟ انت عشى وين تروح؟ شو انت عشى خالي وهذا خالي كله؟ تعشى هنا مندي بوابة اليمن، عندهم اكله خاصة يسمونها الفحسه. انت ضايق الفحسه؟ لا والله خالي. اي خالد جربها بالعشاء ان شاء الله، اقوم اغسل ان شاء الله واجيب لك بطانيه اليوم ما تروح اذا ما تبات يمي، وعشان هنا ان شاء الله نكمل عشاء ان شاء الله وتروح لاهلك. تبات يمك خالي. يا بش حياكم. اليوم كنا متواجدين بمندي بوابة اليمن، الاكل 100 على 100، الاكل نظافة ولحوم الديرة خاصة، وعندك الجلسات روعة، مكان مرتب خاص بالعوائل وخاص بالرجال، وعندهم ايضا نراجيل كوفي خاصة بيهم، عندهم اكلات يا خالي اذا تاكلها بعد ما تعوف. مندي بوابة اليمن اسمها فحسة، فحسة جربوها وراح تدعون بحياتكم. يا مندي بوابة اليمن، شارع 40 غرف جسم البعيثة. نشوفكم واذا تضيعوني راح تلقوني هنا. هيا بش حياكم.